شكون فيكم مستعد لماتش حارق بين الوداد وشباب المحمدية؟ الوداد باغي يرجع بقوة، وشباب المحمدية ما عنده ما يخسر. واش ممكن نشوف مفاجأة في هذه المواجهة؟ تابعوا الفيديو وما تنساوش تخليوا الرأي ديالكم في التحت. مرحبا بكم اصدقائي في فيديو جديد على قناة بويا لايف. اليوم غادي نهضروا على ماتش مهم في البطولة الاحترافية المغربية بين الوداد البيضاوي وشباب المحمدية، ماتش ديال الفرجة والمنافسه. كل فريق باغي يحقق نتيجة ايجابية. غادي نتعرفوا على القنوات الناقله، موعد المباراة، وتحليل سريع لاداء الفريقين. خليكم معنا حتى الاخر وتخليو تعليقاتكم في التحت. اول حاجة نذكروا بها ماتش الوداد شباب المحمدية غادي يكون نهار السبت 19 اكتوبر 2024 على الساعة 8 ديال الليل توقيت المغرب. الوداد كيحتل المركز السابع في البطولة، عنده 8 نقاط، اما شباب المحمدية فهو في المركز الاخير ومازال ما ذاق طعم الانتصار هذا الموسم. الوداد البيضاوي هذا الموسم تحت قيادة المدرب رولاني موكوينا كيحاولوا يرجعوا للمسار الصحيح بعد بداية متوسطه رغم الاداء الجيد في بعض المقابلات، الا ان الفريق مازال خاصو يستغل الفرص الهجومية بطريقة احسن. اما شباب المحمدية كيبقى فريق كيتقاتل ولكن النتائج ما كتشفعش ليه، وهادشي اللي كيديروه في الماتشات الاخيرة كيبين ان الضغط كبير عليهم. الوداد عنده تشكيله قوية لكن المشكل ديالهم هو نقص الفعالية قدام المرمى. شباب المحمدية من جهة اخرى عندهم دفاع كيتاثر بالضغط، ولكن في الكره كلشي ممكن. شنو هو سلاحهم في هذا الماتش؟ الصبر والتركيز الدفاعي. بالنسبة للناس اللي باغيين يتفرجوا في الماتش غادي يتنقل مباشرة على قناة الرياضية HD الارضية وكذلك الفضائية. وهذه كانت نظره سريعة على ماتش الوداد شباب المحمدية. شنو هي توقعاتكم؟ واش الوداد غادي يقدر يحقق الفوز ولا شباب المحمدية غادي يفاجئ الكل؟ خليوا لي الراي ديالكم في تحت في التعليق. ما تنساوش ديروا like و abonner للقناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد بويا لايف. وعيدونا قريبا في الفيديو الجاي. تهلاو.